على الفطرة حسين نحضر مأتمه، وبالدعاء نتوجه لرب السماء. يا إلهي بجاه دمعة فاطمة إلك هلاك، يا إلهي بعد يا إلهي بجاه دمعة فاطمة، يا إلهي بجاه دمعة بالعزاء ارزقنا حسن الخاتمة. اي والله بالعزاء ارزقنا حسن الخاتمة. وكفنا اليوم المهول بعلي والبتول، بعلي والبتول. نسأل الله نسأل يلا بعد نسأل الله القبول بعلي